السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبنا لكم هاد السكينة للبيع مرتيل، الطابق الثاني، فيها بيت وصالون والدوش وكوزينة وحقة في السطح. بالنسبة للسكينة الثمن ديالها 18 المليون. انا كنصور. بالنسبة للسكينة قريبة للبحر، جات في حي القابلية فوق الشباط، بينا وبين البحر واحد 8 دقائق. جات قريبة للمدرسة، قريبة للابتدائي، الإعدادي، الثانوي، قريبة للسوق، قريبة لكل شيء. بالنسبة للسكينة فيها بيت، كما كتشوفوا البيت عندها كبير وصالون ودوتشا وكوزينة. بالنسبة للطوموبيل عندها في الباب، يعني واصلة لباب الدار. بالنسبة للثمن ديالها 18 المليون. الموضوع ديالها مستقل بوحدة. بالنسبة للوراق ديالها contrat كتكتب عند المحامي. اللي بغى هاد الشقة هادي يتواصل معنا، اللي عنده شي شقة للبيع من مارتيل ولا تطوان يتواصل معنا، مرحبا بالجميع. اللي بغى نتكلم.